أهلا بكم في قناة لايكس تكنولوجي. في الفيديو ده هنعرف ازاي نبحث عن ملحقة المونتاج وايه المواقع اللي ممكن ابحث فيها. ملحقة المونتاج متقسمة عندي لساوند افكت وفيديو ستوك مقاطع فيديو وستوك ميوزك الموسيقى او الصوت والصور والمؤثرات البصرية، وفي الاخر الفيديو تمبلت والتغذية البصرية. وكل قسم من الاقسام ديت هنعرف ازاي نبحث عنه وايه المواقع اللي ممكن ابحث فيها. بس قبل ما نبدا عاوزين نعلي ريتش الفيديو. كل اللي عليك هتضغط لايك وكومنت وشير لاصدقائك، ويلا بينا نبدا. اول موقع معانا اسمه ميكس كيت، والموقع ده يعتبر متكامل بنسبة 90% عشان بيوفر لي تقريبا جميع ملحقات المونتاج اللي ممكن احتاجها من مؤثرات صوتية وفيديو وموسيقى وفيديو تمبلت. والموقع مقسم لي الملحقات لاربع اقسام بالشكل ده: فيديو وساوند افكت وميوزك وفيديو تمبلت. فخلينا نبدا مثلا بالساوند افكت. وفي البدايه خلينا نوضح يعني ايه ساوند افكت عشان اللي مش عارف. في البدايه الساوند افكت يعني مؤثرات صوتيه، ودي تختلف عن الموسيقى. يعني مثلا في الفيديو ده الصوت اللي انت سمعته ده يعتبر مؤثر صوتي، اللي هو صوت المطر والطبيعة. المؤثر الصوتي بيديك احساس بالمشهد حتى لو مش شايفه، فعشان كده المؤثرات الصوتية تعتبر جزء اساسي من منتج الفيديو. وخلينا نشوف فيديو زي ده بيعتمد بس على المؤثرات الصوتية. ده يعتبر من امتع الفيديوهات اللي ممكن تشوفها، لانه مستخدم المؤثرات الصوتيه بشكل احترافي عشان يوصل او يشرح فكره او قصه للمشاهد. فتعالوا نشوف ازاي نجيب المؤثرات الصوتيه ديت بانواعها مختلفه. هنضغط على قسم الساوند افكت، ومن الشريط اللي فوق هنلاقي مقسم المؤثرات الصوتيه لانواع: ترانزيشن وتكنولوجي ونيتشر وهكذا. مثلا في ترانزيشن هنلاقي انواع كتير ليها برضه. والمؤثرات الصوتيه الخاصه بالترانزيشن عموما بتستخدم في الانتقالات بين المشاهد، وعلى حسب الانتقال اللي انت مستخدمه بين المشاهد بتختار التاثير الصوتي المناسب. زي كده مثلا بعد كده لو جينا للمؤثرات الصوتية الخاصة بالطبيعة هنلاقي فيها مثلا رين اللي هو المطر، وفاير اللي هي النار، ومورنينج اللي هو الصباح أو صوت الطبيعة وهكذا. مثلا لو اخترنا مورنينج هنلاقي مؤثرات صوتية كتير لأصوات الطيور والطبيعة بالشكل ده. وهكذا باقي الأقسام. هنلاقي عندي تكنولوجي والأنيمال اللي هي أصوات الحيوانات، والترانسبورتيشن اللي هي أصوات الشوارع والعربيات. طب أنا لو عاوز أحمل أي صوت بكل بساطة هتضغط على السهم ده وهيتحمل معاك بكل سهولة. بعد كده نيجي للفيديوهات، وازاي نجيب الفيديوهات المختلفة اللي هتساعدني في مونتاج الفيديو بتاعي. هنضغط على قسم الفيديو ستوك، وهلاقي مقسم الفيديوهات لأقسام برضه، زي مثلا الباك جراوند ونيتشر ولايف ستايل وفود وانيمال وهكذا. مثلا لو ضغطت على نيتشر اللي هي الطبيعة هنلاقي مقسمها لي لأقسام برضه، زي سكاي وفاير ووتر وهكذا. مثلا لو ضغطت على فاير هديني فيديوهات للنور بالشكل ده، وهكذا باقي الأقسام. مثلا لو جينا على مور فيديو هنلاقي أقسام تانية بالشكل ده. مثلا لو اخترت انترو هديني فيديوهات هتساعدني في عمل الانتروهات بالشكل ده. طب لو عاوز انزل اي فيديو بكل بساطة هتضغط على داونلود، بعد كده نجري الموسيقى. هنضغط على ميوزك ستوب وهنلاقي مجموعة كبيرة من الموسيقى بالشكل ده. هنلاقي مقسمها لي الأقسام برضه. مثلا لو اخترت دراماتيك اللي هي موسيقى درامية هديني موسيقى تنفع للمشاهد الدرامية. بعد كده نيجي للصور. الموقع ده ما فيهوش ملحقات خاصة بالصور، عشان كده هنستخدم موقع تاني اسمه بيكسل، وده موقع هتلاقي فيه صور وفيديوهات برضه ممكن تستخدمها في المونتاج. مثلا لو كتبنا في السيرش باك جراوند هيديني خلفيات بالشكل ده ممكن استخدمها.
مثلا خلفية زي ديت ممكن استخدمها في مونتاج فيديوهات الداحية، وهنعمل بقى تأثيرات الورق بالشكل ده، وهنعرف ازاي نستخدمها في الفيديوهات الجاية. لو عاوزين جزء تاني من ملحقات المونتاج والمصطلحات اللي ممكن تستخدمها في البحث عن ملحقات المونتاج اكتب لي في التعليقات. في الفيديوهات الجاية هنعرف ازاي نستخدم الملحقات ديت في المونتاج بطريقة احترافية. تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وبس كده في امان الله. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير ومتابعة للقناة، لأن ده بيساعدني في تطوير المحتوى. أهلا بكم في قناة لايكس تكنولوجي.